Hello everybody, how are you today? I hope everything is good with you. So today, إن شاء الله, we are going to continue some exercises from our student's book. So I want you to bring your student book. وفي تنبيه على شغلة بال last video، بالفيديو الماضي كنت كاتبة I want to see the museums، بدل كلمة mummies كتبتها museums بالغلط. So مش هالفرق ولا هال يعني الإشي اللي بيأثر، ولكن للتنبيه إنه العنوان للفيديو السابق هو the mummies مش the museums، okay؟ مع إنه في فقرة بتحكي عن ال museum بس anyway. So now bring your student book page and open it page 36. افتحوا كتابكم صفحة 36. Okay. Okay, let's read together this paragraph. There is a famous place in my town. There is يعني هنالك يوجد مكان مشهور، famous مشهور، place مكان، in my town في بلدتي. Visit the Roman Theater in عمان. يحكي لنا هون زوروا المدرج الروماني في عمان. Welcome to the Roman Theater in Amman, one of the most amazing sights in the city. بحكي أهلا وسهلا بكم في المدرج الروماني في عمان، واحد من أهم المواقع أو من المواقع المذهلة في المدينة. It was built in the 2nd century CE Common Era. بيحكي لنا هون لقد بني في القرن الثاني قبل الميلاد in what was the Roman city of Philadelphia. هي كانت اسمها فيلادلفيا. The theater was divided into three parts. بيحكي لنا إنه المسرح أو sorry المدرج قسم إلى ثلاث أجزاء. Important people sat in the part nearest the stage and soldiers sat further away. بيحكي هون إنه اتقسم divided into يعني قسم ل three parts اللي هي ثلاث أجزاء. الناس المهمين كانوا يقعدوا بالجزء الأقرب لحافة المسرح، والجنديين أو الجنود soldiers sat further away، أبعد، مكان أبعد. Ordinary people الناس العاديين sat far away at the top of the theater, but because the theater was so well designed they could still see and hear actors. نحكي لنا هون إنه الناس العاديين كانوا يجلسوا في أعلى أو في قمة at the top، top معناها قمة المدرج، ولكن لأنه المدرج كان مصمم بطريقة جيدة هم كانوا قادرين على أنهم يسمعوا ويشوفوا الممثلين. Near the stage بالقرب من المسرح you will find the Jordanian Museum of Popular Traditions. رح تشوفوا المتحف الأردني للأشياء الشعبية. And the Amman Folklore Museum where you can see traditional customs and handicrafts. وبرضه في عنا متحف تاني بخص اللباس. Okay. You can get to the museum on foot from the center of downtown. يعني بيحكي لنا أنت إذا كنت بوسط البلد بتقدر تروح على المدرج الروماني مشيا على الأقدام. The modern part of Amman or get a taxi from any of the central hotels. أو خذ تاكسي. I think you have visited the Roman theater. It's really nice. You have to visit it. Now, guys, go to page 37. Question number 3. Complete this passage with the correct form of these verbs. يعني إحنا هون عندنا بعض الأفعال بدنا نعبي هاي الفقرة فيهم. Emit معناها يبعث. Okay. Be و can، see يرى، be و have. بحكي لنا aeroplanes or sorry, aeroplanes have a big effect on global warming. يعني أشياء الطيارات وكل الأشياء هاي لديها أثر على effect، أثر على الاحتباس الحراري. تمام، ال global warming معناها الاحتباس الحراري. Okay، an aeroplane فراغ a lot of carbon dioxide. Carbon dioxide معناه ثاني أكسيد الكربون into the atmosphere. يعني هاي الطيارات emits تبعث الكثير من ثاني أكسيد الكربون في الغلاف الجوي. These are، طبعا are لأنه these جمع، responsible for about 3% of all CO2 emissions on our planet. برضو هاي النسبة مسؤولة عن نسبة الكربون أو انبعاث الكربون في كوكبنا. Carbon dioxide is a very dangerous gas. هو عبارة عن غاز خطير، غاز ثاني أكسيد الكربون. But it is not، إنه ليس the only one، يعني مش بس الثاني أكسيد الكربون. Some aeroplanes also emit lots of another greenhouse gas, water vapor. We don't see carbon dioxide، احنا ما بنشوف ثاني أكسيد الكربون، ولكن we can see water vapor, the white streaks left behind an aeroplane. طبعا يعني هلا الطيارة بس تطير بيكون في وراها ايش؟ دخنة. تمام، هلا هاي بتبعث ال carbon dioxide اللي هو ثاني أكسيد الكربون، هو غاز سام. Okay، برضو شايفين هدول، بدي تعرفوا إنه استخدام المضارع البسيط فيهم كيف يعني. هون أنا برقم 2 ضفت s لأنه الفاعل كان مفرد. Okay، بما إنه كان مفرد بنضيف s للفعل، ولكن لما يكون جمع إحنا ما بنضيف s. تذكروا هاي القاعدة. Water vapor معناها الدخنة يلي من وراء الطيارة، عرفتوها؟ Okay، هاي اسمها water vapor. Now guys، برضو إحنا still in page 37. بيحكي لنا هون language development. Mr. Faisal is a restaurant owner. Every morning he goes to the market in Amman. Read a small part of his shopping list and write some or a or an in front of each noun. يعني إحنا هون عنا أسماء بده إيانا نحط يا some يا a يا an. طبعا اكتبوا عندكم معلومة إنه ال a وال an تستخدم عندما يكون عندما يكون الاسم قابل للجمع. تستخدم للاسم المفرد يلي له جمع، ولكن السم تستخدم للمفرد والجمع، خصوصا كمان لللا معدود، للغير معدود. كيف يعني؟ أنا ما بقدر أحكي meats، اللحمة لا تعد، فبحكي some meat، بعض اللحمة، بعض اللحم. Fish ما بقدر بحكي some fish، ال fish لا يعد. تمام. Tomato بقدر أعد حبة حبتين ثلاثة. إذا اسم مفرد قابل للعد بحكي يا a يا an. لا تبدأ بحرف علة، فإنه رح أستخدم a tomato. Apple بقدر أعده، إذا يا a يا an، تبدأ بحرف علة، إذا رح تكون an apple. نيجي لل column الثاني، العمود الثاني، ال egg بقدر أعد البيض، اسم مفرد قابل للعد، إذا بدي أحكي an egg لأنه بلشت بحرف علة. Cheese ما بنقدر نعد الجبنة، فأنا الإشي الغير معدود ما بقدر أحط له a أو an، فبحكي some cheese. نفس الإشي لل honey، زبطوها هاي n مش m، some honey. و bread لا يعد الخبز، برضو بحكي some bread. لو إنهم بنعدوا بحكي a أو an. Potato تعد، بقدر أعد حبة حبتين ثلاثة، إذا بحكي a potato. الشاي والقهوة والسكر ما بينعدوا، يعني ال tea وال coffee وال sugar بما إنهم لا يعدوا ما بقدر أحط a أو an، فبدي أحكي some tea، some coffee، some sugar. Let's see this exercise. Still we are on page 37. شوفوا هذا التمرين بيحكي لنا بنحط دائرة يا على some يا على any. نعمل ملخص سريع عن هاي القاعدة اللي أخذناها، إنه السم تستخدم لما تكون الجملة مثبتة، وال any تستخدم في حالة السؤال والنفي. Let's see. Mr. Abbas. So, how are you today, Mr. Faisal? What do you need for your restaurant? شو بدك للمطعم تبعك يا أستاذ فيصل؟ Mr. فيصل حكى fine. Thanks, Mr. Abbas. Are there، هل هنا، سؤال، عرفت من إنه أول شيء جملتي تنتهي بعلامة سؤال، علامة استفهام، وتبدأ ب are there مش there are، فبعرف إنها جملة سؤال. Are there any nice big aubergines؟ في عنا بتنجان كبير. مستر عباس حكى here you are، تفضل. How many kilos؟ كم كيلو بدك؟ مستر فيصل حكى just 8 kilos، بس 8 كيلو. Oh, and some potatoes, onions, carrots. يعني هون بحكي لي وبدي كمان بطاطا وبصل وجزر، فهون بحكي some لأنه جملتي ليست سؤال وليست نفي. Mr. Abbas, the usual 10 kilos of each. يعني مثل العادة بدك 10 كيلو من كل نوع. حكى yes, and some tomatoes too. برضو بدي بندورة، بعض الطماطم. ليست سؤال، ليست نفي، فما بستخدم any. Mr. Abbas, what else? Mr. فيصل، شو كمان يا مستر فيصل؟ حكى I have got some sweet apples. أنا عندي بعض التفاح الحلو. ليست سؤال وليست نفي، فبدي أحط some. مستر فيصل حكى are there، ها سؤال، are there some cherries؟ في بعض الكرز، sorry، are there any cherries؟ هل يوجد أي كرز؟ سؤال بدي أستخدم any زي ما أنتم شايفين هون بال box. حكى I am afraid there aren't any. أنا خايف إنه ما يكون فيه. Aren't هيها نفي، not تعمل عمل النفي. وديري بالكم وبدي تحطوا معلومة إنه النفي مش بس not، هو برضه never و no. يعني لو كان حاطط there are no، no تعمل عمل النفي، فأنا بدي برضه أستخدم any. Let's see the other example. حكى لنا نستخدم أفعال ال be اللي هم is أو are، وإذا كانوا منفيين بدها تكون isn't أو aren't. Miss ما بعرف شو اسمها فايت. So what do we buy for your party؟ شو نشتري للحفلة تبعتك؟ How many friends؟ كم عدد الأصدقاء يلي موجودين بالقائمة؟ Are there؟ Are there، لأنه هي بتسأل عن ال friends، friends جمع، فبدي استخدم are. حكت لها there are 15. 15 يعني 15 جمع are. Sorry. That's a lot of people. يعني يعتبر ناس كتير. Okay, let's see. We need an hour later. بدنا كمان ساعة. سلمى حكت well, I think we have all we need. أعتقد إنه إحنا عنا كل إشي بدنا إياه. There are رقم 3 a lot of cheese and bread for sandwiches. طبعا انتوا رح تحكوا لي cheese مفرد لأنها لا تعد، فرح نحط is، والخبز لا يعد نحط is، ولكن هون أنا عندي and، عندي جبنة وعندي خبز، فهون شو صارت؟ جمع، شغلتين بدي أستخدم are. There is a lot of lemonade too. عصير الليمون مفرد استخدمنا is. What else سلمى؟ فراغ there any tea or cola؟ هي بتسأل إذا في شاي أو كولا، تمام؟ فهلأ انتوا رح تحكوا إنه ال tea مفرد بدنا نحط له is، اللي هي is there any tea، والكولا برضه مفرد بدي أحكي is there any tea ولا، ولكن هون جاي عندي or. هلأ ال or لا تعمل عمل ال and، ال and جمعتهم، يعني هون كان عندي cheese و bread، خبز وجبنة، اثنين مع بعض، فبدي استخدم are. هلا هون حكت شاي أو كولا، هون خيرت ما حطت الشغلتين مع بعض، فأنا هون بستخدم is. سلمى حكت I am afraid there isn't any tea، حكت إنه أنا خايفة إنه ما يكون في شاي. شاي مفرد حطينا is عشان نفي، حطينا isn't حسب المعنى. تمام. The girls don't like it very much، البنات ما بيحبوه كتير. Oh no, what will I drink؟ شو بدي أشرب؟ فبس بدك تنتبهوا لي هون إنه ما بين tea or cola، هون إذا كان عندي or بعاملهم معاملة المفرد، إذا كان عندي and بعاملهم معاملة الجمع. Now let's jump to the last question. نيجي لآخر سؤال بصفحة 41. Complete the questions with these words. طبعا هدول WH questions. هلا why معناها لماذا، بتسأل عن سبب. How many بتسأل عن عدد. Who بتسأل عن شخص. Where بتسأل عن مكان. When بتسأل عن وقت. What بتسأل عن الشيء نفسه. السؤال الأول، فراغ does كريم محمود fly every Friday؟ يعني بقدر أنا أحكي وين كريم محمود بيسافر كل جمعة؟ وين؟ شو يعني وين أو أين؟ هي رح تكون where. 2 is a fisherman. Fisherman معناها صياد. بحكي مين هون صياد؟ بيسأل عن شخص. مين الصياد؟ Who، ال who تسأل عن الشخص. 3 does Dr. Fred do؟ شو بيعمل دكتور فريد؟ What does Dr. Fred do? 4 does سلمى talk to people؟ هون متى سلمى تتحدث إلى الناس؟ When does سلمى talk to people? 5 do policemen perform dangerous activities؟ يعني هون بسأل عن سبب ليش رجال الشرطة بيقوموا بتمارينات خطيرة، لماذا؟ تمام. وممكن أقدر أحكي when do policemen perform dangerous activities، بسأل عن متى هم بيقوموا بالتمرينات الخطيرة، وأقدر أسأل عن السبب، يعني مو غلط لو حطيتوها برضو when. بالنسبة ل the last sentence، آخر جملة عندي elements are there in danger، كم عنصر موجود للخطر، فهون بيسأل عن كمية رح يكون how many. هيك بنكون خلصنا الإشي اللي بدي أعطيكم إياه. So guys, if you have any question, just write it down and I wish you the best of luck. Goodbye.